خليني يا شباب اورجيكم كم في شخص هنا. في شخص شغال جوا هنا، اشخاص تحت، حتى في اشخاص كمان هنا جوا ركبوا الشبابيك هنا. خليني اورجيكم الشباك هون مثل ما انتم شايفين، شغل تمام. الشخص هذا حيركب الارضيات، بس الشغل مستمر. الشبابيك هذول الصراحة طلع شكلهم حلو، حتى من برا البيت شكل الشبابيك صراحة روعة. مثل ما شايفين يا شباب برا في 5 سيارات أو 6 سيارات.